الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة إن شاء الله عن السعال أو الكحة. الكحة أو السعال بينقسم إلى قسمين: في عندي الكحة الجافة وفي الكحة المصاحبة لوجود إفرازات ما يسمى بالبلغم. هنفرق بين النوعين ونشوف الفرق بين النوع الأول والنوع الثاني. النوع الأول اللي هو الكحة الجافة، دي بتكون من الجزء العلوي من الجهاز التنفسي، يعني من ناحية القصبة الهوائية، وبتسبب غالبا احتقان في الزور وصعوبة في البلع، وبعض الأحيان بتزيد قبل النوم. دي الكحة الجافة بنحس بيها من فوق، من الجزء العلوي من الجهاز التنفسي من ناحية القصبة الهوائية. في تركيبة بسيطة بنستخدمها عشان نهدي السعال. بنجيب ملعقة عسل أسود ونضيفه على نص كوباية مية دافية، ونعصر عليه نص ليمونة، وبنشرب كوباية مرتين يوميا لمدة 3 أيام. هتروح إن شاء الله الكحة نهائيا، سواء كحة فيها بلغم أو سواء كحة جافة. لو صاحب الكحة الجافة احتقان في الزور وصعوبة في البلع، قبل ما نفكر ناخد مضاد حيوي بناخد بعض الأعشاب. ممكن اخد اللي هو القسط الهندي في صورة غرغرة، او بيشرب على هيئة شاي، هتخفف لي احتقان الزور. ونبات الخلنجان كذلك لو استعملته كمشروب دافئ هيخفف لي الاحتقان في الزور. يعني ما نستعجلش على اخذ المضاد الحيوي. ده بالنسبة للكحة الجافة. الكحة المصاحبة لوجود بلغم معاها افرازات، بقى هنحس بخشخشة في الصدر كده، وان البلغم موجود، والكحة بتبقى شديدة شوية. والبلغم اما بيكون لونه ابيض او مصفر او يميل الى اللون الاخضر. ده دليل على ان في نوع من انواع البكتيريا الموجودة ممكن تؤدي الى التهاب رئوي. دي بنعالجها ازاي؟ بنجيب ربع ملعقة ينسون وربع ملعقة زنجبيل، ونضيف عليهم كوباية مية مغلية، ونضيف نص ليمونة، ونغطي الكوباية لمدة 5 دقايق، ونحليها بعسل النحل، ونشرب كوباية مرتين أو 3 يوميا. ده هيساعد إن البلغم اللي موجود في الصدر بيدوب وبينزل في البراز، وما بنحسش بأي مجهود في خروج البلغم ولا التخلص منه. زي ما قلنا في موضوع في نبات الخلنجان، ان نبات الخلنجان ده من عائلة الزنجبيل، هو اولا زيه زي الزنجبيل. ده بيستخدم في علاج الربو وإذابة البلغم. هنستخدمه ازاي؟ هنجيب نص ملعقة صغيرة من الخلنجان، ونضيف عليها كوباية مية مغلية ونص ليمونة، ونحليها بعصير النحل، وهنشربها مرتين. هتفيد زي ما قلت لحضراتكم في التخلص من الاحتقان الزور، وبتدوب البلغم. في برضو وصفة تاني، زيت الزنجبيل. زيت الزنجبيل بيساعد في التخلص من المخاط المتراكم في منطقة الحلق. احيانا بيبقى البلغم في منطقة الحلق والرئتين، فبيسبب قلق وبيسبب ضيق في التنفس وضيق في الشعب الهوائية. فعشان اتخلص منه بنجيب زيت الزنجبيل، ملعقة من زيت الزنجبيل، واضيفها على شوية مية بتغلي، واستنشق البخار، هتدوب لي كل المخاط والبلغم اللي موجود في الحلق وفي الجيوب الأنفية. ده طبعا يعني احنا بنقول نبدأ الأول بالأعشاب، ما استعجلش، لأن لو المناعة عندي كويسة، طبعا أنا هستخدم في كل الحالات معاهم فيتامين سي. لو المناعة عندي حلوة
هقدر عن طريق الأعشاب بمساعدتها إن أنا هتخلص من أي نوع من أنواع الكحة، سواء الكحة الجافة أو المصاحبة لوجود إفرازات. لكن لو استمرت معايا بعد كده بضطر طبعا إن أنا باخد مضاد حيوي والأدوية اللي احنا عارفينها متخصصة في موضوع البلغم، موضوع الكحة بلغم والكحة الجافة. برضو بنضيف 5 نقط من زيت الزنجبيل على كوباية ينسون أو كوباية كمون، هنحليها بعسل النحل وهنشربها مرتين يوميا. برضو هيفيدنا جدا في ذوبان البلغم اللي موجود في الحلق أو اللي موجود في الشعب الهوائية. إن شاء الله دي ملحوظة كده يعني أو لمحة بسيطة عن موضوع الكحة الجافة، لأن في بالذات يعني بتكتر في الفترات اللي هي بين تغير فصل الشتاء وفصل الصيف، يبقى في إيه، في بعض الإصابة بأنواع السعال إذا كان الجاف والكحة المصاحبة للبلغم. وهنتكلم في حلقة مخصوص عن السعال الديكي، لأن ده بيختلف اختلاف تام، أعراضه بتختلف اختلاف تام. هنتكلم عن السعال الديكي لأن السعال الديكي ده من أخطر أنواع السعال اللي بيكون لفترات طويلة مستمر، وممكن أن يكون مسبب لمشاكل في الشعيبات الهوائية الصغيرة. هنتكلم عنه، هنفرد له حلقة وحده. إن شاء الله يكون استفدتم من الحلقة ومن الأعشاب اللي ذكرناها دي، وجربوها واستفيدوا منها. وإذا أعجبكم الفيديو اشترك في القناة ولا تنسى اللايك والشير، عسى أن يستفيد به أحد غيرك فتكون قد نشرت علما ينفعك في الآخرة ويجعله الله في ميزان حسناتكم. شكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.